اهلا بيكم في فيديو جديد. لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس واعمل لايك لعلق المحتوى. بس قبل ما نبدا ونقول يلا بينا، لو لقيت اي تشابه ما بين الاحداث اللي احنا هنقولها والاحداث اللي بتحصل اليومين دول، فده لانك ذكي وان الكلام اللي احنا بنقوله انت لقطته بس. فيلا بينا نبدا، يلا بينا. مدينة الزنا الإيطالية، المدينة اللي اختفت في ظروف غامضة. بومباي، قرية الفاحشة اللي أهلكها الله وجعلها آية لكل الناس. بومباي الرومانية واحدة من المدن الإيطالية اللي موجودة وبتقع على سفح جبل بركان فايزوف، واللي بيطلقوا عليها ومعروف عنها إنها مدينة الزنا. واللقب ده خدوه بجدارة عشان الأفعال اللي اتشهر بيها أهل المدينة دي، من الانغماس في الشهوات وكتر بيوت الدعارة والنشاطات الغير مشروعة وغيرها قوي من النشاطات. مدينة أثرية اكتشفوها في القرن ال18، وده كان عن طريق أحد المهندسين اللي كان شغال في حفرة قناة بالمنطقة اللي هو فيها، مليانة بالأسرار والخبايا اللي ما زالت لحد النهاردة لغز وما اتحلتش ولا عرفوا ليها طريق، بالرغم انهم عملوا ابحاث كتير جدا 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 عليها. العلماء بيقولوا ان في بركان انفجر دمر المدينه كلها، بيقول لك لدرجه ان جميع الجثث وجميع الضحايا اللي كانوا في قلب القريه دي اتحولت جثثهم لجثث اسمنتيه مدفونه تحت التراب، وده بعد لما كانت مدينه تعج بالحضاره والنشاط والتجاره وغيرها قوي من الحاجات. اللي كان مميز عندهم كانت شوارعها مرصوفه، الابنيه في المدينه دي كانت متميزه بعظمه المعمار، ده غير ان كان فيها ميناء بحري متطور، وكان فيها مسارح واسواق وي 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 وحاجات كتير قوي. بعد كده اكتشف الباحثين ان المدينه دي كان فيها اكبر مجموعه من المنحوتات الجنسيه الفاضحه، اللوحات الجداريه، وده طبيعه حاله اللي اكتشف النشاط بتاعهم المشبوه والغير شرعي والحرام. مش بس كده، كانوا بيشجعوا على الزنا وبس، لا ده كانوا بيشجعوا كمان على الشذوذ. ربنا يستر والفيديو ده ما ياخدش احلى بلوك. والله الفكره بقى ان المنحوتات الغير لائقه والكلام ده كله اتحط في متحف في مدينه ايطاليه لحد فتره قريبه من الزمن، لحد ما شافها الملك فرانسيس الاول، وده لما كان بياخد جوله كده في المتحف، وامر اول ما شافها ان ياخدوا الحاجات دي ويحطوها في المتحف السري لانها بتخدش الحياه. كل العلماء ان الناس في المدينه دي كانوا حتى بيعملوا حاجات مش لطيفه قدام المجتمع في العلن وقدام الاطفال. ما يفكركش بحاجه الموضوع ده؟ والفكره ان هم كانوا بيستنكروا ان هم يستتروا. يا اخي طب اذا بوليتم فاستتروا، لا ده كان بيستنكر اللي هو انا هعملها قدام الناس. في 24 اغسطس عام 79 بدا البركان بالثوران، وده اللي ادى ان يبقى فيه سحب كبيره جدا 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 تحجب رؤيه الشمس. متخيل يا راجل يا مؤمن ضوء الشمس ما يوصلش للناس ويتحجب بسبب كميه الغمامه وكميه الحاجات اللي طالعه من البركان؟ الفكره انها حولت النهار لظلام دامس. الفكره ان اول ما شافوا المنظر ده اللي بدا يجري منهم عن طريق البحر، واللي بيعتلي مكان عالي عشان يستخبى فيه من اللي هيحصل والكارثه اللي بتحصل. الراجل ده كان فيه شاهد عيان وصف الحاله، كان بيقول لك السحب كانت متصاعده والبركان كان بيقذف نيران هائله، وتساقط رماد كثيف وهزات مصاحبه وارتفاع لمستوى سطح البحر، واللي بيعرف حاليا بالتسونامي، وتحول النهار لليل. والغريب ان مش المدينه استخبت او اندثرت لمده 1600 سنه، بس الغريب كان في الشكل اللي طلع فيه اهل المدينه بعد نفس المده دي كلها. ده جثثهم احتفظت على ملامحهم وعلى هيئتهم اللي كانوا عليها قبل البركان، ودرسوا حوالي 80 جثه منهم، واللي ما كانش باين عليهم نهائي ان هم كانوا بيتاهبوا للحمايه من خطر ما. الموضوع حصل فجاه وما كانش في ايديهم ان هم يستخبوا او ان هم يجروا او يعملوا اي حاجه، والارجح ان هم ماتوا بسرعه شديده لدرجه ان هم ما كانوش يملكوا حتى لمح التصرف. كل ده حصل في اقل من جزء من الثانيه. في الختام دي كانت عاقبه الناس اللي بيجاهروا ما بيستخبوش او ما بيستحوش من الحاجه الغلط اللي هم بيعملوها ويجاهروا بيها قدام الناس. وبس كده، دي تكون نهايه الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبك. لو عجبك المحتوى ما تنساش تدعمني بلايك. اشوفك الفيديو الجاي، سلام. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين